السلام عليكم ورحمة الله الاخوان. هذا هو السوق الليلي، هنا بلاصة الماكلة كتلقى بزاف هنا تبارك الله، كل واحد يعني شمن ماكله داير، جميع انواع الماكلة اللي ما تخيلش لك على بالك كلها كاينه هنا. هانت كاع انواع الماكله، اشكال ديالها وانواع ديالها. شوف شوف شوف، يعني كاين شي حوايج هما كياكلوهم حنا ما كناكلوهمش، دجاج، لحم، محار البحر، crevettes، les crabes، les pâtes. كاين شي حوايج ما كناكلوهمش راكم عارفين. كاين ال dessert، هادو dessert عواصف. هانتوما شوفوا معايا. اللي كيعجبك في هذا السوق هذا والناس اللي كاينين هنا هو النظام، صحاب الماكلة منظمين واحد الصف كامل، هذه هي الفكرة. وكاين واحد الصف كامل اخر غير هاد العربات باش كيعجبوك، يعني مضوين، فهمتي، وداك الشيء باين اشنو كتشري، ماشي كتلقى كروسه مثلا ما معروفاش اشنو فيها، لا هادو كلهم مضوين، كيدير لهم واحد النظام. هذا شارع كيكون خاوي بالنهار وكتوصل تقريبا 6 العشية 5 العشية كيتسد هذا الشارع وكيجيبوا الطوابل ديالهم وكيحطوهم هنايا. البداية ديال السوق هو هذا. حوت، بغى يشري داكشي تاع الحوت، كاين هاد القراعي وداكشي اللي بغى يشري قريعات ديال الماء، الروايح. كاين هنا les pulls، داكشي ديال العيالات الماقن. هذا سوق ليلي نحاول ندوزو عليه في عجالة باش ما يكونش الفيديو طويل. كساوي كيتقداو فيه كاع الناس تقريبا، الصينيين والاجانب هما كيتقداو هنا، فهمتي. هادو كلهم كيتحيد، هادشي كامل كيتحيد. داكشي علاش انا صورت هذا كيبيع les accessoires ديال التليفون، تبارك الله كيكون عنده اقبال كبير، تقريبا بحال الفراش، ولكن داكشي يعني démontable، كيسالي كيحيدو، كيسالي وهادشي كيحيدو، كلشي هادشي تيتحيد، حيت هذا شارع كبير، شارع رئيسي كيدوزو فيه الناس. هذا هو السوق الليلي ديالو. شوف السبرديلات كيفاش مبريزونطينهم، الحمد لله. السبرديلات كيفاش مبريزونطينهم، المخاد، الكوفرليات، تقاشر، الملابس الخفيفة، الروايح، النظارات. هنا عندهم l'appareil، عنده كلشي، تعطيه العبار، تخسر القادر، يصايب لك الدجاج في البلاصة، ما كاينش سير ترغبه. les accessoires ديال التليفون ديما عليهم اقبال. شوف يعني غير stand بحال هذا فيه les accessoires ديال التليفون، راه خدام تبارك الله، مشروع زوين، مشروع رائع. شوف هادو كيفاش présentés، حوايج ديال الدراري الصغار، ديال البنات. شوفوا معايا، هذا عنده les accessoires ديال التليفون، ديال المجوهرات. شوف الضوء، شوف l'éclairage، يعني داكشي مخدوم على حق وطريق. تنحاول نزرب باش هاد الفيديو ما يجيش طويل. les jouets ديال الدراري الصغار، les jouets، السبرديلات، هنا les serviettes. شوف ال balai باش كيبان السلعة، كيبان بحال محل ديال بصح. تيشورتات، لباسي، كاسكيطات، هذا كله سوق. هذا غير صف، كاين ثلاثة الصفوف، كاين هذا الصف وكاين صف الاخر وعاد باش كاين صف اخر. les valises، حوايج ديال الدراري الصغار. هذا هو السوق الليلي ديال مدينة ايو، ولكن كاين بزاف ديال الاسواق اخرين، كاين شي 8 ولا 10 الاسواق، غير كل بلاصه. هذا هو اللي قريب للساموتشي، قريب البلاصة فين كيكونوا مجموعين كاع اغلبية الناس عرب، كياكلوا هنايا و les restaurants عرب، القهاوي، فهمتي، كيجيو يتقداو، كتجيو هنايا قريبه كيقضيو الغرض. شوف معايا، شوف شوف معايا، ما شاء الله. يعني اللي بغى يخدم راه غيخدم. القدس ماغن خديات، les accessoires ديال التليفون، هادو كيصايبوا الدجاج incassable، كوفرليات. عارف كاين هنا عاوتاني صحاب الماكله، صحاب الماكلة عاوتاني كاين القهاوي ليها، يعني فهمتي شي حاجة اللي زوينه. هذا راه كيما قلت لكم غتمشي معاه حتى الاخر ومازال كاين، تمشي معاه حتى الاخر ومازال كاين. les jouets الدراري الصغار، سبرديلات، الحوايج، اغلبية هادشي اللي كاين، اغلبية هادشي اللي كاين. السيكان، هنا les valises، كنتي تاخذ une valise وتقضي بها الغرض. السيكان عاوتاني ماركات، الاشكال والانواع ديالهم. ها هما. يعني انا كن partager معكم هذا السوق على ود اش، على ود الفكرة ديال السوق، سوق ليلي بحال نقولوا حنا كراج علال. هذاك السوق الليلي الا كان منظم بهذه الطريقة هذه، ويكون مثلا عنده واحد المدة من 8 الليل حتى 2 الليل ولا 4 ديال الصباح صافي، وكيتحل داك الشارع، غادي يكون يعني رائع، غتكون فكرة رائعه، والناس غادي يجيو، والناس اللي ما عندهمش الوقت، اللي ما كيقدروش يتقداو الصباح، غادي يجيو بالليل، فهمتي، تديروا فيه ال solde. والصراحة ما كتزعمش تقدانا فيه بزاف، كنزعمش تقدا فيه بزاف، هذا هو اللي كاين. 你们两个人一说回家都忙。 كلشي كاين هنا. راه السوق راه ممتد حتى الاخر، كما قلت لكم هادشي راه كيتحيد كله، هادشي تيتحيد. وهاد الضواو راه كياخذوا l'éclairage ديال، كاين اللي كيجيب الباتريات، كاين اللي كياخذ l'éclairage من المحلات المجاوره. يعني العرض ديال الشارع كامل او هنايا عرض ديال الشارع كامل ومازال كاين هنا. وديما الافكار عندهم باش فلاحة وقطعه مربعات، خرج لك عصير، خرج لك كيما بغيتي، يعني افكار سوق ليلي يكون عندنا surtout في كازا، كراج علال، ما عرفتش فين، درب سلطان مثلا، شارع يكون كبير ويجيو الناس كل واحد عارف بلاصتو، كيجي يحط ويكون مضوي، يكون داكشي منظم بالرقم المحل، يجيو الناس يتقداو بالليل، اللي ما عندهمش الوقت تيجيو يتقداو وكيمشيو، وغيكون خدام، ويداروا حداهم تصحاب الماكله، تصحاب الماكلة يتنظموا تا هما، يديروا واحد البلاصة شي حداشي، وداك الشيء اللي الساعة اللي بغى شي حاجة ياخذها بواحد النظام اللي زوين. ساليو كيشطبوا داك الشيء وكيجمعوا المسائل ديالهم صافي وكيمشيو، والغد اللي عاوتاني تيجيو يوميا بطبيعة الحال باذن من السلطات المحليه، وداك الشيء حتى كيوافقوا عليه، باش راه كيعطيو الاذن انه هذاك الشارع كيكون يعني الناس عارفين وكيتسد في هذاك الوقت. فكرة ممتازة، نعطيهم الصحة. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي مع فكرة من الافكار من كوكب الصين العجيب، دائما برعاية مكتب Top Article بالجملة، كيشارك معكم جميع التفاصيل. بارطاجيو هذا الفيديو maximum، ان شاء الله نديروا نفس الفكرة في كازا ان شاء الله، حنا نكونوا اول سباقين يبداوها، والمدن الاخرى يبداوها من بعد. يعني هادشي كامل تيتحيد، شوف هادشي كامل كيتحيد، و l'éclairage تبارك الله، l'éclairage. والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته.